الخط بتاع حوض المطبخ ننزل لو قعد يا باشمهندس. هنا خط المطبخ هتجيبه على الواجهه؟ هنا خط المطبخ اللي هو اللي جوارك. هتجيبه فين ده؟ هيجي على الواحد بتاع تحت. طيب مش هينفع توسع عليه صرف ده. طيب عشان الدهون والكلام ده ما تبقاش مشاكل. يا برو يلا يابا. خلي بالك اللي ماسك الصاروخ خلي باله. ايوه انتوا حرين بقى اللي احنا قلنا. يلا يابا يلا يا معلم. الله ينور عليك. الله يخليك يا باشا. شكرا. ده اقل واجب ده اللي حضرتك.